أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Lesson number 33. It has a compulsory prolongation or mad lazim. Wherever you have a mad on any letter, lengthen its sound to the equivalent sound 3 alifs. Read it to the last. الآن وقد عصيت قبل قل أذكرين تتبعان مدهامتان. If you want to stop here, مدهامتان شر الدواب غير مضار ضالا كافة. If you want to stop here, you read like this, like me. كافة. Listen again. كافة. حاجه ألا صافات الله تحاوون آمين يحادون الله يودون أن يتمادوا
الساء تأمروني. Listen again. تأمروني ضارين حافين الصاخة حاد اللا الظالي حاجوني جاءت الصاخة حاد الله من يشاق الله. Page 43. Read the two lines. والمشركات ظانين والضالين. Listen again. والضالين أيها الضالون. قال أتحاجوني في الله وقد هداني. If you want to stop here. في الله وقد هداني